السلام عليكم احبائي. كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ بدات عندكم العطله المدرسيه بالنسبه اللي عنده الوليدات ولا باقي بالنسبه اللي كيقراو؟ دونك كنتمنى كل شيء يكون على خير وبخير ان شاء الله. دونك كما كتشوفوا اليوم الطبله ما فيهاش الماكله، ما فيها لي زاباري بزاف. دونك اليوم حبيت نشارك معكم المشتريات ديالنا. دونك بغيت نقول لكم المشتريات اللي خدينا وكل حاجه لاش كتصلح. دونك على بركه الله نبداو لاباري الاولانيه. دونك هنا كاينين دي زاباري ديفيرونت، نقدم لكم كل وحده ومن بعد نوريكم لو فونكسيونمون ديال كل وحده. دونك نبداو من اليمين. دونك كيف ما قلت لكم نبداو من اليمين، نبداو مع هاد لاسبيراتور. انا نوريكم كيفاش دايره. تتجي بدو زومبو، جوج ديال الاطراف. هذا اللي كتجمع به الغبره بالنسبه لي كوسان فوق البلايص اللي اناكسيسيبل اللي ما كتوصلش ليهم الشطابه ايتو. دونك كتستعمليه حتى فوق الفراش ملي كطيح لك الماكله الغبره ايتو. وعاد لومبو اللي كيكون لاصق كيتحل بيان سور من هنا، كتبرك هنا باش تحلو. فوالا راني ديجا استعملتها باش نشوف، حيت كتكون عندك لا غارونتي خاصك تيستيها واش خدامه ولا لا. دونك فوالا الا كنتي كديري زربيه يعني غادي تحتاجي لهاد الشطابه اللي هنا، فكتبركي على هاد البوطونه هادي باش كتخرجي الشطابه. كنتي غادي تستعمليها غير الارض كتخلي الشطابه داخله. وهاد الرويد هادو اللي كيكونوا هنا سي سكي فاسيليت انك تحركيها بحال شي طوموبيله بيان سور، بحال الالعاب كتكون عندها داك الحركيه سهله في الارض. دونك هادو هما لي دو زومبو اللي جاو معاها. بالنسبه لهاد لاسبيراتور هادي، بالنسبه انا من العائله اتصلوا بيا قالوا لي كاسكو فو نو كونسيي على حساب لاسبيراتور، واش مزيانه اللي بالساك جوتابل لي ساك اللي كيتعمروا ولا من الاحسن بحال هكا. والسؤال الثاني واش من الاحسن بكابل ولا بلا كابل. داكور دونك انا غنجاوبكم اليوم على هذا التساؤل هذا. بالنسبه للساك من الاحسن انكم تاخذوها بلا ساك، لان هنا كيف ما كتشوفوا هاد لابارتي هذه اللي فيها الفلتر فهي كتحل. فوالا انا نوريكم منين، اسمحوا لي نوريكم. دونك هاد الخضوريه اللي هنايا كتشوفوا واحد البوطونه هنايا كنبرك عليها كتحل ليا هادي، تتحل ليا هاد الغطايه وكتكب نيشان في البوبال. دونك من الاحسن وهكا هاد لابارتي هادي كديطاشا من اليد لاسبيراتور، كديطاشا من الراس اللي فيه السلوكه، كتبقى هي هاد لابارتي هادي كتغسليها تمسحيها وتعاودي ترديها بيان سور. دونك فوالا كيف ما قلت لكم، وبيان سور الزر ديال التشغيل والزر ديال الاغلاق باش هادي ما كتحلش ملي كتكوني خدامه اي سي براتيك. دونك هنا جاوبتكم على واش ناخذوها بساك ولا بلا ساك. دونك من الافضل تاخذوها بلا ساك. اون فوا كتعمر نخويها نغسلها ونردها. لا كيسيون الثانيه هي ديال واش بالكابل ولا بلا كابل. دونك انا نقول لكم لي زاسبيراتور اللي بالكابل كتكون داك لا كونترانت ديال باش تمشي من بيت لبيت صاله اي تو خاصك تبقاي ديبرونشي غوبرونشي. هادي ديجا بدو الكابل ديالهم طوال. دو لي زاسبيراتور اللي كيكونوا فيهم باتري ريشارجابل كيضيعوا دغيا مع الوقت، بحال التليفون شحال ما استعملتيه دغيا ما كيبقاش يشد لك لا شارج اليوم غدا، حتى واحد النهار كتولي ديما مبرونشيه مع الضو خدامه به. سي لا ميم شوز. دونك الا بغيتي لا دورابيليتي، بغيتي طول عندك لاسبيراتور وطول عندك في المده سورتو الا كنتي كتستعمليها بزاف، فمن الاحسن تاخديها بالكابل. داكور دونك فوالا اللي عندها شي تساؤل تحطوا لي في كومونتير بيان سور. دونك فوالا هادي حنا سالينا هاد لاسبيراتور، نحيدها فوق الطبله باش تخوي ليا ليسباس باش ندوزو لا ماشين الثانيه. هاد لو روبو هذا دونك انا غادي نوريه لكم نبرونشيه ونعاود نرجع معاكم. دونك كيف ما قلت لكم دوزنا لا لاسبيراتور. دونك غادي نوريكم هاد الروبو هذا اللي راه كيتباع في السوبر مارشي. دونك المكونات اللي جايين معاه جاي بيان سور لا بريز. هاد لو روبو في لاغيير ديالو كاينين الالوان، راه في الكتاب ديال لا ماشين كل حاجه شنو كتخرج.
دونك كاينين هنايا اللي كتخرج رقيق غليظ، كتخرج دي فريت اي تو. دونك هنايا حنا اللي غنستعمل اليوم هي اللي كنستعملوها نورمالمون او كوتيديان، كتحك غليظه. كنحكو فيها الفرماج الحمار، كنحكو فيها البطاطا خيزو اي تو. دونك هادو ملي كنختار بيان سور على اي فورما بغيت ندير كنركبها. دونك كنتمنى تكونوا كتشوفوا مزيان ولا نزيد نقرب لكم. المهم غادي نركبوا هاد لاباراي هكا. هادي كتستعمل باش نضغطوا على داك لا ليمون، داك الغذاء اللي غادي نستعملوه، وغادي نركبوها دابا على بركه الله. دونك راه ساهله في التركاب، سمحوا لي. ها هي ساهله في التركاب ديالها. دونك جو في فير ان تيست دوفون فو. هذه خيزويه قاصحه، ما لقيتش الباربه باسكو الباربه هي اللي كتكون قاصحه اكثر من هاد المواد الغذائيه كاملين. دونك قلت اليوم غادي نجرب لكم دي كاروت كوم سا اون فا فير دي كاروت رابي. فوالا دونك غادي نبداو بلا كاروت. وهنايا سي تري سامبل، كاينه بوطونه وحده باش كندير. فوالا كيما كتشوفوا ها لي كاروت ديالنا غابي. يعني اصعب مرحله عندنا حنايا بعدا في الدار هي ملي كتجي ديري تو فا غابي ولا تحكي شي حاجه كيبقاو يديوك هاد الفار كيتهرسوا، ها الجلده كطير اي تو. دونك انا جبت لكم ان سامبل اكزومبل، واحد لاباراي اللي كي فا فو فاسيليتي لا في. هو هاد لو روبو اللي كيغاب زعما كاع الانواع ديال الاغذيه. دونك ها هو كيفما كتشوفوا. وندوزو دابا لاباراي الثانيه. دونك دزنا لاباراي الثالثه. دونك هاد لاباراي هادي كتبان لكم بسيطه، ما عرفتوهاش كيفاش تتصلح. خديتها من بريكوما، خديتها في الوقيته ديال البرد. دونك انا نشرح لكم. ديجا هي لاباراي كتجي معاها هي كابل، وكيف ما كتشوفوا انا غنقرب لكم شويه. غادي تشوفوا بلي هنايا كاين واحد الكويرات. هاد الكويرات هادو زرقين. نورمالمون ملي كتكون مشارجيه كيكونوا هيا فوالا ريدي، يعني ريدي باش تستعمل. خاصها تكون بالاورانج باش تكون عامره، يعني عمرات بلوميديتي، خاصها تكون زرقاء. دونك دابا انا لاباري ديالي عمرات بلوميديتي. جو فوز اكسبليكي اونكور بلوس، انا نزيد نشرح لكم. دونك هاد لاباري هادي كتباع في بريكوما على اساس انك كتحطها في ديك لا بياس اللي عندك في هذاك البيت ولا داك الحمام ولا الكوزينه، المهم داك الغرفه اللي انت عندك فيها لوميديتي الرطوبه، هي كتكون شارجيها. دونك كتشارجيها كتحيدي. ملي كتبان لك هنايا بلي ولات هاد الكويرات كاملين ولاو بالصفر، دونك جاهزه للاستعمال. كتحطها في القنت اللي عندك فيه البروده، ناموسيه، بيت، بلاكار. كاسكيل في لو رول ديالها هي داك الدور ديالها هي انها كتابسوربي، كتمتص ديك البروده من ديك لا بياس اللي كتحطيها فيها. كتبقى تمتص اون فوا كتولي زرقاء كيف ما كتشوفوا دابا، باسكو انا ديجا استعملتها. دونك سي بور سا كو هي في الزرق. دونك دابا شنو خاصني ندير؟ اون فوا دازت بالزرق خاصني نبرونشيها واحد جوج سوايع بحال هكاك. كتبقى تبان لكم كتخرج البخار. علاش داك البخار؟ داك البخار هو ليفاكياسيون، كيخرج لك ديك البروده على شكل البخار باش كتخرجوا. دونك تحيدوها من ديك لا بياس ودي واحده شي شرجم كتبرونشيوها ولا شي بلاصه اللي ايغي باش ديك البروده كتخرج من لاباراي وكتولي هنايا صفراء انوفو. كتكون صفراء ليمونيه، مهم على هذا الحسب. وتا الثمن ديالها يعني الثمن مناسب جدا، فانا خديتها ب 150 درهم على حساب كل غرفه. يعني كبيره راه كاين كبير، حمام صغير نستعمل اباري صغيره، نحطها غير في بلاكار كاين ما صغر من هذيك. دونك هنايا غادي نستعمل لاباراي ادابتي مع لا بياس اللي غادي نحطها فيها. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوني مزيان الشرح اللي عطيتكم. وكنقول لكم بلي اللي عنده شي تساؤل كيف ما ديما يرجع عندي يحط لي كومونتير، وانا غادي نزيد نعطيه تفسيرات اخرى.
فوالا حنا دزنا الكولي الاخر دونك الكارطونه الاخرى باش نوريكم المكونات ديالها شنو فيها. دونك كيف ما كتشوفوا هيا مكتوبه هنايا، كنظن فهمتوا شنو هذا الباب وهذه ديك الجلده اللي كتكون في الباب. ها هي راه شارحين كيفاش كتستعمل، كتدخل في الباب وكتمشي. الا هي جات كبر من الباب كتقطع بيان سور. فوالا انا نوريكم هنا، فوالا دور الباب هذا سيكاتور كتقطع به. دونك كتدخل كيبان لك العبار كتقطع. فوالا شوفوا حتى هنايا عاوتاني. دونك كتخلي اولا هي عازل للحراره، يعني الدار الا كانت سخونه بارده داك اللي الريح اللي كيدخل من تحت الباب ما كيبقاش. ثاني حاجه لا بوسيير الغبره اللي سيسكن في بلاصه اللي منو للسفلي الفوق شي حاجه اللي فيها الغبره، دونك سا امبيش لا بوسيير باش تدخل للدار. ثالث حاجه هي ان الناس اللي كيعانيو من المشكل ديال الفيران كيدخلوا لهم من تحت الباب، والفيران كيدخلوا لهم من تحت الباب او لا سراق الزيت او لا الحشرات او اي حاجه اخرى، فهي كنسدوا عليهم الباب حتى ديك الشقه الصغيره ما كتبقاش لينا. دونك جو في ديبالي باش نقول لكم انا خديتها هذه جلي كوموندي من جوميا، دونك ما كنديرش لهم الاشهار وانما انا خديت من عندهم باسكو جو لي شيرشي من عند الدروغريه بيتان لي دروغيست. لقيت غير ديك البلاستيكه اللي كتكون بالكولا، كتحيد الكولا كتلصقها في الباب وكتقطع على القياس. هذيك راني ديجا خديتها مع السياق الجفاف ما كيبقاش فيها الماء، بلوتو الماء كيخليها تحل. دونك فوالا هانتوما كيف ما كتشوفوا هيا حليناها. دونك الدخلاني ديالها ملي كتقيسو كيبان لك بحال البوليستر، وكاين هنايا واحد السكراتش باش كيشد في الباب ما كيطيحش، واحد السكراتش. وفوالا الباب كيدخل هنايا. دونك كندخلها في الباب هكا، وهذه كتكون هي اللي من الجهه الاخرى من جهه الباب، ومن هنايا كنشوف القياس ديالي وكنقطع بيان سور. دونك هذه سي تري سامبل سي براتيك. الناس اللي عندهم سراق الزيت، الناس اللي كيدخل لهم الفيران تحت الباب، الغبره، البروديه، تو سكو فو فولي. دونك هذه جو في لانستالي بلو طار ونصورها لكم حتى هي في الصور. في المونتاج دابا يبان لكم مور كل اباراي استعملتها غادي نوريها لكم فيديو ولا صور. دونك ندوزو للاخرى. هنا كيف ما كتشوفوا حنا ديما كتشوف في الاشهارات الطباخ الفلاني الطباخه الفلانيه عندهم دي كوتو بروفيسيونيل اي تو. حنا ما كنهضروش على لي غران شيف، مي كنهضروا على الاشهارات اللي كيدوزوا لنا في التلفزيون في الفيسبوك بيوتيوب. باش كتمشي للمحلات الكبرى كتلقى اون سيليكسيون دي كوتو وما كتعرفش شنو تاخذ فيهم باسكو tu ne peux pas tester sur place. دونك ديجا هذا هو لومبالاج جوغ كيف ما كتشوفوا هنايا كاينه كل حاجه للصالحه. هذه بيان سور سي ليكونوم اللي كيحيد لنا البطاطا، كيقشر البطاطا خيزو الكرعه تو سكو فولي ليكونوم. ها هما كاينين هنايا كل حاجه بالضبط. هذا كتقطع به الخضره يعني استعمال يومي، الاستعمال اليومي ديالنا هو هذا. دونك فوالا انا غنجبدو لكم كيجيو بور لا بروتيكسيون كيجي فيه هذا لومبو هذا. هادشي راه ماضي ما نعاودش لكم. دونك فوالا عرفتي ديجا انا جربتهم، راه دابا تلقاوها في واحد لا فيديو صورت به الطبخ درتها. هذا راه باين مكتوبه فيه بيتزا. دونك كاين اللي كيستعمل هذيك الجراره بحال هكا اي فوالا هذه ديال البيتزا. هذا حتى هو استعمال اليومي تقطيع الحاجات اللي قاصحين باسكو هذا كبير يعني تيدخل مزيان. بطاطا هما دايرين هنايا ايتوليتي نايف ودايرين حتى العبار ديالو 12 سنتيم. وهذا ها هو كيبان لكم ديال اللحم باسكو فريمون ما نعاودش لكم اللحم الدجاج ايتو. دونك ديجا حتى العبار ديالو كبر والمضه ديالو كتر وحتى الجهد ديالو كتر من الاخرين. دونك باسكو غتقطع اللحم غتقطع الشحمه شي حاجه اللي قاصحه. اي فينالمون هذا ديال 20 سنتيم كيف ما كيبينوا لك في الصوره، يعني باش كتصلح انك تعطيك واحد لا فاسيلتي. اكثريه لي شيف كيخدموا بهذا الكبير باش كيكون سهل في الاستعمال،
كيتادابط لك مع لحمك مع الحوت مع يعني كاع دوك لي برودوي اللي كبارين، هو كيسهل عليك الاستعمال ديالهم. هذا بالنسبه للناس المبتدئين كيكون صعيب شويه في الشده، ما كتكونش موالف به. دونك انا في اليومي ديالي كنستعمل هذا اليكونوم. هذا ديال البيتزا بيان سور، ماشي كل نهار كنصاوبوا لي البيتزا. هذا ماشي ديما كنقطعوا اللحم، يعني باش نقطعوا دي مورسو. وهذا بيان سور pour les grands les travaux الكبار، الطياب الكبير هو هذا. دونك فوالا، كنتمنى ان هاد التشكيله ديال السكاكين ديال لي كوتو تعجبكم. دونك انا كنعاود نوريكم لومبالاج باش بيان سور ما تلفوش في الاختيار في لي غران سورفاس. دونك فوالا، هادي كيف ما كتشوفوا بور لي زاماتور ديال الفروماج، الناس راه الناس اللي كيحمقوا على الفروماج، الناس اللي كيبغيو لا كولتور اوروبيان، يعني هذا واحد لاباري سميتها لاباري راكليت. لاباري راكليت هنا كيف ما كتشوفوا بعدا في الصوره كاينين 4 من هادو. حنا غادي نحلو، حنا ديجا حليتو وديجا استعملتو باسكو كتكون لا غارونتي دوتيليزاسيون. دونك كيخصك تستعملو باش تعرف واش تردو ولا تخليه. دونك غادي نبدا نديبالي لو كولي ديالي. ايفيكتيفمون يانا 4 ها هما و لاباري. دونك فوالا لا بيس ديالها للاسف ما طويلاش بزاف، دونك فين ما تبغيو تاكلو غير خصكم رالونج، صوف الا كانت الطبله ديال الماكله قريبه للبريز الحاد. كاينه اون اوف فوالا. كاينه هادي اللي كتحيد فاسيلمون باش تغسل، لان كنحطوا عليها اللحم، كنحطوا عليها البطاطا باش تبقى سخونه، لا شاركوتري ديالنا. دونك هذيك هاد لا سورفاس هادي كتوسخ، كنخصها تحيد. هنا هذا هو لو سيركوي اللي كيخلي الفرماج ديالنا يذوب. دونك حنا ما مبروشينهاش دابا، ولكن في الاخر بيان سور في المونتاج غادي نحط لكم فيديو اللي استعملت فيه هاد لا راكليت، لا ماشين راكليت. دونك نتوما كيبقى لكم بيان سور داك الساعه الاختيار ديال الفرماج اللي كتبغيو، واش لا راكليت نيت الفرماج ولا شي مارك اخرى. المهم انا جي تيستي بليزيور مارك دو فرماج اللي كيذوبوا، دونك جا زوين داكشي. بيان سور نعاود نفكركم باللي هادي ça vient de la culture française، الثقافه الفرنسيه والاوروبيه، ولكن الفرنسيه على الخصوص. كاينه لا فوندو ديال لا سويس وكاينه لا راكليت هي لي فرانسيز. دونك هادي لا ماشين. هنا كنديروا لي مورسو دو فروماج، كنحطوهم بحال هكا، ها راه دايرين لك البلايص فين غتدخلهم، تتحطيها هكا. اون فوا كيبان لك الفروماج بقى كيبقبق يعني كيذوب، ديك الساعات كتكبيه على البطاطا ديالك. دونك سي بروميير غنحط لكم الفيديو في المونتاج نهار طيبناها ونهار استعملناها، وبيان سور هاد الاكله كتكال في البرد. هنا نحط لي زاليمون، البطاطا ديالي، لي سوسيس، اللحمه اي تو اللي كتبقى سخونه. هنا لو فروماج اون فوا يبان لي داب كنخرجو اي جو فيرس في لاسييت ديالي. فوالا سي لا ماشين راكليت. ريسامون بيم راهم جابوا واحد لاباراي من تركيا، حيت باسكو تشهرات بزاف هاد لا راكليت مؤخرا في المغرب، الوغ كو هي سا اكزيست دوبي دي جو بو دير دي سانتين داني. مي دابا عاد تشهرات في المغرب دابا، وتشهرات دخلتها بيم بواحد لاباراي ما عرفتش واش 200 درهم ولا 300 درهم. دونك بيم زادت شهراتها فواحد القاعده اللي هي كثيره. دونك هذه لاباراي راكليت انا ساليت معاها. شي استفسار دوزو عندي لي كومونتير، نعطيكم نصائح اخرى واي حاجه بغيتوها. دونك واخر اباراي معنا اليوم باش نساليو الفيديو ديالنا، هذه كيف ما كتشوفوا بحال شويه ديال الضوء، سكون ابل لا بلانشا. ها هي كيف ما كيبان في الاسم ديالها، بلانشا الكتريك. هذه لا مارك اللي حنا خدينا كينغ دوم، يعني الملك البيت. دونك كيف ما كيبان لكم سي اون بلانشا اللي دايره تقريبا 1 متر، هنايا 1 متر. كيف ما كيبان لكم مختلف اللحوم والخضر كلها كتشوى. انا كوم برومي غادي نحط لكم فيديو فيه كنبين كلشي الطياب ايتو، حيت حنا ديجا استعملناها. دونك جو في ديبالي.
نحل لكم باش تشوفوا سي توجور سامبل ا يوتيليزي. باردون حليتها بالمقلوب. نحيد هادي. الوغ لا بريز ديالها ها هي. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا هذه هي لا بريز الكتريك ديالها. ترموستا باش كتحكمي في الجهد. في الاول كنعطي السخونيه باش دغيا تبدا طيب ليا، من بعد ملي كيبان ليا كلشي قرب يطيب كنقص كنردها لواحد ولا كنطفيها باش ما تزربش عليا ونولي كناكل بالزربه بالزربه. دونك كيف ما كتشوفوا الباكي ولا الكولي متكون من هذه اللي كندخلوها هنايا. الا كتبان لكم مزيان، ما عرفتش كتبان لكم ولا لا. هاد لا بارتي هادي كاينه واحد جوج سكات هنا باش كتجمع ليا الزيوت اللي كتنتج على داك اللحوم اللي كنطيب. دونك كندخلها هنا وكتجمع ليا. هادي انا نوريكم فين كتدخل. دونك سي سامبل ا يوتيليزي. كندخلها هنايا فوالا، ها هي لا بارتي كندخلها. فاش كنسالي كنخرجها حيت هادي كتغسل هادي كتمسح. دونك نعاود ندخلها نبرونشيها مع الضو كتبدا تسخن ليا. دونك ما كتلصقش. vous n'aurez pas besoin d'utiliser de la graisse ni rien. دونك هانتوما كيف ما كتشوفوا ندخل هادي نبرونشيها et le tour est joué. Comme promis la vidéo غادي تلقاوها juste après في المونتاج. فيها طريقه استعمال بيان سور شنو استعملت فيها دي زيدي، وهي احسن حاجه ملي تكون عندك الاعراضه باش ما تبقايش تنوضي غادا جايه للكوزينه. سي بور سا كو لي زيترونجي اخترعوا هاد لي زاباري كوم سا يل باس بلوس دو طون كيدوزوا اكبر وقت مع العائلات ديالهم، وهذا الشيء كيساعد انهم يكونوا جالسين وكيطيب الماكله وكياكلوا مجموعين وكيدوزوا وقت. ما بقى لي غير نقول لكم كملوا الفيديو باش تشوفوا الاستعمال ديال كل اباري من هادو، وتابعوني دائما من اجل المزيد على قناتكم عالمي الخاص. ما تنساوش لايك والاشتراك والكومنتير الا كان عندكم شي تساؤل، وشكرا.